ماذا لو وجدت ابني أو بنتي في نهار رمضان وهو قايل إنه صايم، هو بياكل في الخفاء، مستخبي كده في المطبخ وعمال ياكل أو عمالة تاكل وأنا لقيته؟ أول رد فعل صحيح وتربوي معاهم أعمل إيه؟ نعم. التربية ندى تقوم على التجاهل والتغافل. يعني بمعنى أحيانا طفل بعمر الخامسة السادسة السابعة، هؤلاء الأطفال يرتكبون الكثير من الأخطاء في رمضان وغير رمضان. لا مم. يصح أن أركز على الأخطاء التي يقع بها الأطفال. أحيانا تجاهل الأخطاء التي يقع بها مهم. ويعني ستر المسلم الله سبحانه وتعالى أوصى به لأخينا أن نستر يعني إخواننا المسلمين ولا نفضح أخطائهم. فما بالك بالظبط. بالأطفال الصغار؟ أو عندما يرتكب بأولادنا. هذا مم. الخطأ أحاول أن أتجاهل هذا الخطأ، ولكن مم. بالمقابل لابد الجلوس مع هذا الطفل والتحدث مم. معه بشكل غير مباشر عن أهمية الالتزام. أنت إذا رغبت بالصيام تكمل، إذا مم. لم ترغب تفطر، ولكن لا أتظاهر يعني بالصيام وأنا بالصيام وما تكذبش عليا. إيه، لا يصح الكذب، يعني بمعنى مم. أنبه بشكل غير مباشر بأن هذا الكذب له عاقبة وخيمة. ولا يصح أن أقول بالظبط. أنا يعني صائم وأنا قد أفطرت، مم. وثواب من يعني يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالصيام، وأيضا ثواب من يحاول القيام بالأعمال الصالحة، ولكن أحيانا إذا لم يستطع يستغفر الله سبحانه وتعالى، يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالأعمال البديلة، يطعم مم. الفقراء في مم. رمضان. ولكن لا أقول للطفل أبدا أنت كاذب أو أنت غشاش. هذا لا يصح من الجانب التربوي، خاصة للأعمار الصغيرة.